واجعلها شمسا مشرقة في عقولنا وقلوبنا وأنفسنا حتى نهتدي بحبها فتهدينا إلى الوفاء لها، فلا تزل قدمنا في الطريق إلى بناء مجدها وسموها، ولا تظل قلوبنا في التطلع إلى عزتها وكرامتها وقوتها وأمنها. اللهم هذا هو الحب الذي نبتغيه والخير الذي نتمناه، فعنا وثبتنا عليه. الجزائر في الخلود، لتتآزر أيادي كل الجزائريين وليغمر السلام القلوب في آمان الله وعلى طريق الأمل كل الإيمان، لأن الله هو السلام والحب شريعته، قلبا وروحا إلى كل الشعب الجزائري العظيم الذي أنتمي إليه. فلسطين في القلب، عمل لمن لم يرى فلسطين دولة ستظل للحق نورا هاديا وضميرا، وبنور بيت المقدس تهب الدنا بركات هبها فردوسا خالدا ونعيما. المجد لفلسطين، السلام على الارض المقدسه. فليتقدم فضيلة الشيخ والشيخ فريد لتسليم اللوحه، وشكرا.